عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير في احوال طيبه. ومرحبا بكم معايا في قناتي عالمك سيداتي مع وفاء، فيديو جديد ووصفه جديده. الوصفه ديالنا اليوم غندير معكم واحد الكلاص اللي كيجي زوين بزاف ولذيذ، ماك فلوري، كيجي رائع وسهل وفريمون كيجي مزيان بزاف وسهل الطريقه ديال التحضير ديالو. كيف ما كتشوفوا معايا هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو القشده السائله، كريم فريش، وغنحتاجو بيرلي، وغنحتاجو واحد فاني، وغادي نحتاجو نسلي يعني الحليب المحلى مركز. البنات بالنسبه للقشده السائله هذه هولالا كتكون حلوه، بما انها حلوه انا هنا غادي نستعمل الحليب المركز الغير محلى بيرسيما. انا نحتاج علبه اللي كتكون فيها 160 على ما اظن 160 مليلتر، وغادي نزيد نصف علبه ديال نيسلي حليب مركز محلى. بنات بالنسبه اللي ما عندهمش مشكل ان الكلاص ديالهم يجي حلو يعني يجي محلي مزيان، يدير علبه ديال نيسلي وما يديرش بيرسيما، يعني يدير غير هاد المكونات هادو ثلاثه هادو ويزيد معاهم فاني، يعني يدير غير هولالا قشده السائله وبيرلي ونيسلي الحليب المحلى. اللي بغى يعمل بحالي انا ما بغيتوش يجيني حلو بزاف، غندير نص ديال العلبه ديال نيسلي وغندير بيرسيما وحده. كنتمنى نكون يعني وصلت لكم الفكره. ودابا غنمشي باش نبداو نوجدوا لاكلاص ديالنا. ناخذوا لو بول ديالنا وغنديرو نصف لتر ديال القشده السائله ولالا نديرو. يمكن لكم تستعملوا اي نوع نتوما كتستعملوا، انا كنستعمل ولالا كتجيني زوينه. ومن الافضل يعني القشده ديالنا تكون قبل ما نخدموا بها تكونوا درتوها في المجمد واحد 10 ديال الدقائق، تكون بارده مزيان عاد تخدموا بها. دابا غادي نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نديرو القشده السائله ديالنا في لو بول، ونخدموها بالباتور بالضرب الكهربائي. من الافضل يعني يكون الضرب الكهربائي لان الضرب اليدوي ما كيطلعناش الكريمه ديالنا مزيان. ومن بعد ما وجدت الكريمه ديالنا يعني ولات عاقده بحال هذا الشكل هذا، غادي نزيدوها هذا بيرسيما، غنزيد نصف علبه ديال الحليب المركز المحلى، ونزيدو بيرلي جبن طبيعي، وفاني. اللي ما عندوش شي مشكل. ودابا نكملوا لاكلاص ديالنا بالخلط. ودابا لاكلاص ديالنا واجد، غادي نديروه في المجمد واحد نصف ساعه تيشد راسو شي شويه. وفي هذا الوقت هذا غنمشيو نحضروا الكراميل اللي ضروري خصو، يعني الماك فلوري ضروري كيخصو يكون يعني التزيين ديالو كيحتاج الكراميل. لهذا غندوز باش نوجد معكم صوص كراميل وندير لاكلاص ديالي في المجمد نصف ساعه. نرجع معكم باش نوجدوا صوص كراميل. ودابا نمشيو باش نوجدوا الصوص ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو 200 غرام ديال 200 مليلتر عفوا ديال القشده السائله، وغادي نحتاجو 3 المعالق كبار ديال الزبده، و180 غرام ديال السكر، وقبيصه ديال الملحه. البنات بالنسبه لهاد يعني الوصفه
يعني الوصفه ديال الكراميل كنبغيو الزبده تكون مالحه، يعني اللي كنخدموا بها كتكون مالحه. مي انا عندي هنا الزبده عاديه، غادي نستعمل يعني غادي نزيد شويه ديال الملحه. ودابا نمشيو باش نوجدوا الصوص كراميل ديالنا. من بعد ما حطينا المقله ديالنا على البوطه، انا نخليها حتى تسخن شي شويه وندوزو نحطو السكر. اول حاجه غنديروها غنضيفو السكر، وغنخليو السكر ديالنا حتى يبدا يعني يذوب، وعاد نبداو نحركو نخليوه حتى يبقى تتبنى واحد الطبقه من الاسفل، يعني يبقى يخرج لنا من الجناب هنايا الكراميل. وديك الساعات عاد نبداو نحركوه باش كنعاونوه انه يذوب دغيا. نحركو غير بهاد الطريقه هادي، ونقصوا يعني البوطه، نخليو العافيه على درجه مهيله، يعني ما يكونش يعني الحراره طالعه بزاف. البنات كيف ما كتشوفوا معايا تكونت لنا ديك الطبقه من الاسفل، يعني السكر ديالنا بدا كيذوب. نحركو غير بهذه الطريقه هذه تيزيد يذوب معنا شويه السكر. وكما قلت لكم ديما على عافيه مهيله، يعني ما تكونش العافيه مجهده باش ما يتحرق لكمش السكر ويعطيكم ديك لوغو ديال المروره. يعني هاد الوصفه هذه ضروري تبقاو واقفين مع المقله ديالكم حتى يوجد لكم الكراميل، يعني ماشي تحطوها باش تعملوا شي شغل اخر. نبقاو مقابلين السكر ديالنا. دابا ملي ولا على هذا الشكل هذا نبداو نحركوه باش نعاونوه انه كامل يذوب. نتاكد بان العافيه ديالي ما مجهداش، غير شويه نستمر في التحريك تنتاكد بان ديك الحبيبات ديال السكر كلهم دابوا، يعني ما بقاش عندنا السكر حبيبات. دابا كيف ما كتشوفوا معايا السكر كله داب. اذا ندوزو للمرحله الثانيه غادي نزيدو الزبده. دابا نزيدوه شويه ديال الملحه، قبيصه ديال الملح، شي نص معلقه ما يكونش عامر. هو ديك لوغو ديال الملحه كيعطيه واحد لوغو زوين للكراميل ديالنا. نستمروا هكا بالتحريك. بنات كيف ما شفتوا معايا الكراميل ديالنا ناجح. نستمروا في التحريك هكا تيختار لنا غير شويه. ديك الساعه غادي نطفيو عليه، يعني ما نخليوهش حتى يختار بزاف، غير شويه وننزلوا، لانه ملي كيبرد كيزيد يختار. بنات ملي كيبداو يبانوا لنا هاد الفقاعات هكا بهذا الشكل هذا اللي كبير، نخليوه غير من دقيقه حتى من دقيقه ونص ونطفيو عليه البوطه، لانه دابا بدا كيختار. ومن غادي نزيدو نطفيو عليه غادي يختار لنا اكثر من هذا الشكل هذا، غادي يزيد يعقد لنا مزيان. دابا نديروه في شي زلافه تيبرد مزيان، وعاد نديروه في الاناء اللي غنحتفظوا به. كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الكراميل ديالنا. مي دابا راه باقي سخون، باقي ما عطاناش القوام ديالو اللي غادي يولي عليه. غنخليوه يبرد شويه ونرجع معكم باش تشوفوا القوام ديالو النهائي. البنات وهذا هو الكراميل من بعد ما برد، كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي زوين بزاف ولذيذ، وكيجي القوام ديالو عاقد كيف ما كتشوفوا معايا. يعني تبعوا المراحل اللي درت معكم في لا فيديو، كونوا اكيدين انه غادي يجيكم زوين بزاف وما غيتحجر لكم ما والو. يعني كما شفتوا معايا في يعني دقائق كان يعني الكراميل ديالنا واجد. كنتمنى تجربوه. ودابا غندوزو باش نديروا لاكلاص ديالنا في الاطباق ديال التقديم. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا انا عندي كيت كات وعندي سويتيز، غادي نديرهم هنا، غنزين بهم لاكلاص ديالي. ندير شويه ديال الكراميل بهذا الشكل هذا بحال هكا في القالب ديالي. كيجي المنظر ديالو زوين هكا، واللوغو ديالو كيجي زوين مع لاكلاص. دابا غادي نزيد كيت كات هو الثاني. بعد ما درت الكراميل نديرو في القاع ديال الطبق ديال التقديم.
وهذا هو لاكلاص ديالنا من بعد ما برد مزيان في المجمد، يعني خليته تقريبا نصف ساعه. غادي نعمر عفوا الاطباق ديالنا اللي غادي نعمر فيهم لاكلاص. نكتفيو بهذا القدر هذا، وهذا غادي نديروه فشي بواطه ونديروه في الفريغو كيبقى زوين. ومنين نبغيو نديرو لاكلاص ديالنا نهزو منه. ودابا ندوزو باش نكملو التزيين ديال لاكلاص ديالنا بهذه الطريقه هذه. دابا نديرو له يعني نديرو شويه ديال الكراميل. غنديرو كيت كات، غنقسموها على طريقات بحال هكا. وهنا عندي سويتيز رصهم على الطريقه هذه. بحال هذا الشكل هكا. ويمكن لكم يعني هاد كيت كات اللي عملته انا بحال هكا، هاد سويتيز يعني ملي تهرسوهم بحال هكا باش تخلطوهم في الوسط ديال لاكلاص خلطوهم. انا بغيت نديرو غير على هكا على الشكل هذايا. يعني التزيين ديما كما كنقول لكم يعني كيبقى على حسب الرغبه ديالكم، كيفاش بغيتو نتوما تصايبوا داكشي اللي غتقدموه الطريقه اللي بغيتو. البنات وهذه هي نهايه الوصفه ديالنا. من بعد ما وجدنا لاكلاص ديالنا على هذه الطريقه هذه، يعني خصكم تحطوه في المجمد واحد 3 ديال السوايع ولا 4 عاد تاخذوه في المجمد، يعني تخليوه يزيد يبرد مزيان واحد 3 ديال السوايع عاد تقدموه. كيجي على هذه الطريقه هذه كيف ما وريتكم، وكيبقى تزيين كما قلت لكم دائما على حسب الرغبه ديالكم، يعني عندكم توفر في الدار. وكنتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم وكان الاعجاب ديالكم، جربوها وكان الاعجاب ديالكم. كما كنتمنى ما تنساونيش لي لايك والتعاليق ديالكم وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب. ودمتم في رعايه الله الى حلقه جديده ان شاء الله.